واعلم أن العلماء رحمهم الله قسموا التوحيد إلى 3 أقسام: توحيد الربوبية، وتوحيد الألوهية، وتوحيد الأسماء والصفات. قسموه هذا التقسيم بناء على التتبع والاستقراء، واستئناسا بقول الله تبارك وتعالى: رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. فإن هذه الآية الكريمة تضمنت أنواع التوحيد 3: رب السماوات والأرض، هذا إيش؟ الربوبية. نعم، رب السماوات والأرض وما بينهما الربوبية، فاعبده واصطبر لعبادته أيضا تبع. هل تعلم له سميا؟ الأسماء والصفات، لأن معنى هل تعلم له سميا أي لا تعلم له نظيرا ومساويا في أسمائه وصفاته.